صباح الخير عليكم البنات، جيسبر كو زالي بيان. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال يا رب. اليوم حاولت اشارك معكم اليوم ديال خبيتو صراحه كان يوم مميز بالنسبه ليا. درت فيه مفاجاه لزوجي، يعني غادي نخليكم تكتشفوا الفيديو. هذه لا بواط نتاع الورد اللي درتها، اللي تشوفوا لا فلوريست هي اللي ديرها. وبهذه المناسبه نقول لكم نبغيكم كاملين وشكرا لكم كاملين، وهاد الورود نهديه لكم كاملين ونقول لكم خليكم مع الفيديو. صراحة فيديو يعني مميز وغير الفيديوهات الباقيين. هذه هي الهديه اللي خديت لزوجي، خديت له هاد الباقه د الورد اللي صاوبتها في هاد لابواط على شكل هذا. وهذا الكادو اللي بغيتو تشوفوا الهديه اللي جاب لي هو. وهذا الكادو اللي شريت له انا، خليكم في الاخر الفيديو. هذا الصندوق لي فلور باش غادي نديكوري، باش غادي نوجد. المهم انتم معايا. البنات كيف تشوفوا معايا، انا دابا يعني نقد في الديكور وداكشي حاجه يعني بسيطه تقدروا اي واحد يديرها. يعني غير البيطال د الورد كتبي فيهم، خص يكون عندك دغا في لون واحد، يعني سامبل ما يكونش فيه الموتيف باش يبان داك الكتابه اللي غادي تكتبي فوق الناموسيه ولا فوق لولي. خص ضروري يكون سامبل، اما كحل اما ابيض اما احمر، يعني في لون واحد. ما خصكش تزيدي مع شي، يعني يكون لو دغا مزوق، وهذا باش يبان داك الديكور اللي غادي ديري فوقو. نتمنى الفكره تكون عجباتكم يعني وتاخذوا يعني كيف نقول لكم تستافدوا من الفيديو. يعني حتى بغيتو تقادوا شي حاجه ولا بغيتو تكون عندكم فكره، انا اي حاجه نديرها في قناتي غير الاستفاده. نتمنى المهم نتمنى يعجبكم الفيديو. هانتوما معايا، هانتوما كتكتبات صراحه جا زوين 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 لوف. صراحه جا واعر هكا، جات زوينه وكتبت هكا، يعني جات نيشان مقاده. وعندي هنا واحد لو بيتي دغا هكا اللي غادي نديرو مع الريدو، غادي يجي مع الريدو في الاحمر. وغادي اول حاجه غادي نصاوبو بحال هكا. فوالا نتوما تقدروا ديروه على شكل قلب، تقدروا ديروه على شكل وريضه، تقدروا ديروه يعني بتاكرو نتوما، يعني تزيدوا الحاجه اللي بغيتو. انا درتو غير هكا سامبل، حقاش غادي نحط فوقو الهديه، وغادي نحط فوقو داك لو كوفخي ولا داك الباقه د الورد اللي شفتو اللي درت اللي صوبتها، هي اللي غادي نديرها فوقو. هانتوما غتجي، ما بغيتش نحيدها من لو بواط، من بعد عاد نحيدها حقاش مكتوبه فيها جو تايم وانتوما والحاله والحيحه. ايوا الصراحه ضروري واحد، راه نتوما عرفتوا مع كورونا ومع هادشي اللي واقع، واحد ما سافرش، ما كاين لي غيستو سادين. يعني قلنا راه نديروا شي حاجه مميزه، يعني مميزه وشي حاجه اللي مهم.
نبدلوا الجو شويه. فوالا، هذه الهديه اللي خديت للزوج ديالي. غادي نحط له كلشي هكا فوق الناموسيه. يعني نتمنى تعجبكم الفكره. هانتوما مع الفيديو، اكيد الفيديو شارح نفسه. وما تنساوش من طبيعه الحال عجبكم الفيديو تبارطاجيوه، حقاش انا عارفه يعني لا يفيد الناس هكا في الديكور ولا شي حاجه. هذا لو غيدو اللي غادي يجي مع داك لو دغابلو. غادي نحيد لو غوز وغادي نركب هذا في الاحمر باش يجيني لونسومبل هو هذاك كيف تشوفوا. ونرجع معاكم. هانتوما مع الفيديو، اكيد شارح نفسه. كيف تشوفوا معايا انا قربت نسالي صراحه. متحمسه بحالي وحالكم. واخا راني انوجد يعني متحمسه نشوف الشكل النهائي كي جا الديكور اللي راني نصاوب فيه كي راني نديرو. المهم متحمسه صراحه انا نشوف الشكل النهائي. ومتحمسه نشوف رده الفعل نتاع الزوج ديالي، حقاش ما عمري درت له بحال هاد السوربريز هادي. ديما ندير له بحال هكا غير قليب هكا فوق الطابي والورد وصافي، ما نزوقش الناموسيه، ما نديرش الطابله. المهم هذه الطابله اللي وجدت كي شفتو جات درتها هكا سامبل. غادي نزيد فيها شويه الشوكولا ولي كوب هكا داك الكيسان فيهم الديسير. وها الباقه كي حطيت هاد الورد فوق الناموسيه شفتو معايا كي جات. وحطيت الهديه من طبيعه الحال ولوف جات مقاده الصراحه بالورد. والورد هو اللي كان بقى ليا ملي جاب لي في الاول. نخليه ديما ينشف باش نقدر نستعمله مره اخرى. يعني ما عمري نلوح الورد، نخليه عندي باش ندير في داك السنيدق اللي شفتوه باش نبقى نستعمله مره تانية. والله الصراحه جا زوين. ونفخت لي بالون على شكل كور. درت شميعات هنا، درت شميعات فوق لا طابل دو شوفي. درت يعني الصراحه جا المنظر يعني تصدمت انا براسي. ما عمري درت بحال هكا الديكور. وبيان سور لاسبيراسيون ديالي الديكور مني نجيبو من لابليكاسيون تاع بنتريست. ما عرفتوا واش عرفتوها ولا لا. صراحه فيها داكشي زوين، خديت منها الفكره نتاع الكادو، الفكره نتاع لابواط كندير لها صراحه واعر داك يعني الافكار اللي فيها ان نخدم ديما منها. هانتوما من بعد ما شعلت الشميعات البنات شوفوا كي جا المنظر. شفتوا معايا ولا لا؟ صراحه جا زوين. شوفوا القلب كي جا داك الشيء انت داك الشيء رومانسي 100%. والله العظيم داكشي رومانسي. هادو هما لي كوب اللي درت بدي يصير لك كريم شانتيي. ودرت الفريز ودرت الفرامبواز وداك سمارتي ماشي سمارتي كيف يقولوا له مارتيز ولا ما عرفت. المهم هذاك ولو غيدو ديالي لي بالون درت كلشي. وانتو
والله العظيم البنات بحالي بحالكم بقيت نشوف واش انا اللي درت هادشي ولا انا اللي صاوبت هادشي. لا صراحه داك لابليكاسيون تاع بنترست زوينه. المهم راني قديت حالتي بيان سور ما غاديش نشارك معكم. هذا هو البارفان اللي غادي ندير ميس ديور. صراحه ريحتها واعره زوينه زوينه بزاف بحال هكا ما يكون شي مناسبه ولا شي يعني شي حاجه ندير هذيك لو بارفان يعجبني. ايوا ها انتم معايا دابا غادي نشوفوا ردة الفعل نتاع الزوج مي غادي يدخل غيقول مال هادي اش جرى لها اليوم. لا هو عارفني ندير شي حاجه مي ماشي تا لهاد الدرجه يعني اللي تشوفوا ماشي تا هكا نيت. يعني غيقول غديري شي حاجه بسيطه وصافي. المهم انتم غتشوفوا ردة الفعل. غادي نطلع انا ونقبل راه طالع دابا راه جاي راه في الدروج غادي نطلع نشوف واش هو هذاك. المهم داكشي هو هذاك. انا متحمسه الصراحه نشوف كيف غادي. متحمسه خليكم معي. Cadeau c'est pour moi. Mais tu peux parler. Merci. Il y a quoi? Viens voir mon cadeau à moi. Viens voir mon cadeau. Allez, ferme les yeux. Donne tes mains. C'est pas grave, donne tes mains. Après tu vas te... Regarde pas, hein. Ferme les yeux. Ferme les yeux. Ferme les yeux. Vas-y. Ah, mais tu peux parler. Ah, alors ملي كتهضر بشويه خايف ليه. الدراري يلا حل الكادو ديالك اجي. alors comment tu trouves? t'es surpris عندك الزيتون في الشماعه. ouais bah ouvre ouvre là on voit pas كيف جاك بعدا لا. Merci chérie. bon Merci. Ah oui, elle est belle. alors Elle est très belle. Merci chérie. alors Merci. ça te plaît? Oui. جاتك Très très bon. عجباتك Ah ouais, magnifique. وهذا Si, mais oui. alors انت حساب لك غندير هكا Non. اه Non. شنو حسابك ما يكونش هكا. Ah, يحسب لي هو شي انا شعلت الضوء باش غادي نصور لكم الكادو ديالي شنو جاب ليا. عجباتو لا مونطخ بعدا شنو لا بارفان صورني خنحلو. قضي عليه فيديو. Mon parfum préféré. Tu sais, je veux dire. Les 2 millions, Paco Robin. Waouh. C'est beau. Attends, شنو هنا اخر؟ Non, c'est à moi ça. Ça, non, c'est à moi. D'accord. Ce qu'ils m'ont offert pour mon anniversaire. Ah, et ça? Et ça, c'est pour toi. Waouh. C'est chocolat. كان ندير نحلها الفوق. Ben, en fait, t'enlèves le. Voilà, c'est ça. Après, tu peux le garder, fermé. Tout est là. عندك الزيتون. اوه. C'est trop beau, merci chérie. De rien, chérie. ميرسي بوكو. كابونسي انا ما كنتش غادي تجيب لي. كيف تشوفوا هادو هما الهدايا اللي جاب ليا. صراحه جيتي سوربري ما كنتش عرفت. حسيت بان غادي يجيب لي البارفان حقاش عارف خاصني البارفان بصح يا لو كور وشوكولا بليس حقاش انا عزيز عليا الشوكولات وجاب لي الشوكولات صراحه. ولكن تا هو تفاجأت تا هو درت له عجباتو الحمد لله عجباتو الساعه. يعني كنت متردده كنت نقول يا ربي واش غادي تعجبو ولا ما غاديش تعجبو غادي تعجبو ولا ما غاديش تعجبو. مي في الاخر عجباتو جات حقاش ما بغيتش ناخذ الجلد. قالت لي لا خد الجلد مع المده هذا تقشر وهذا احسن خدي الحديد.
صراحه زوينه. يمكن ما بانت لكمش مزيان، ما عرفت واش غادي نقدر نحلها مع دابا يد نصور به ويد. المهم غادي نحاول، ولا ما عرفت واش غادي نقدر نحلها ولا لا. المهم هي هذه، غادي نقول له هو اللي يحلها لي. غنحاول نوريها لكم. صراحه زوينه. ها هانتوما كي دايره، غير في اليد جاتو كبيره شويه، ما هو يده شويه رقاق، الو غادي نمشي يديها ونقصلها. ولكن المفاجاه الكبيره هو كوماندا السوشي. كوماندا السوشي صراحه، يعني هو دخل الدار وعاد جا ليفغيزون جاب لنا السوشي. قلت اوه سي مينيون، باسكو الريستورات كانوا سادين وهذا، ولكن يديروا ليفغيزون وجا حتى للدار. وما الصراحه ما وجدتش في الطابله، كجابو معاه كصوبت وديكوريت وجدت صافي خليته هكاك وكلينا. كلينا. المهم كيف تشوفوا. شكرا لكم بزاف على حسن المتابعه. ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش تبارطاجيوه مع الناس اللي تبغي اللي تعرفوهم، واللي يعني نتمنى الفيديو تكونوا يعني نال الاعجاب ديالكم. وشكرا لكم بزاف، ونتمنى تشجعوني اكثر. صراحه كاين ما يتحط في القناه بزاف واكثر واكثر، غير شويه تشجيع منكم وتبارطاجيو القناه. وشكرا شكرا، ونسيبكم في امان الله وحفظه. Allez, wow, عم. super. vas-y. لا بس انا عارف. عايد عليا. عيد عليا أراني. شنو هذا؟ هدا. اش ندير لك انت؟ ندير لك هاد لاصوص نديرها هنا؟ اه ما جبتيش لاصوص. انا جبت لك هايا، ندير هنايا.